عسلامة شباب، صحة شربتكم. Une autre vidéo في ال cours Laravel e-commerce نتاعنا. به donc كالعادة نديماريو les services نتاعنا في Laragon. عندنا ال terminal نتاعنا. OK، باش نديماريو l'application، ال commande هي php artisan serve. كالعادة entrée، نستناو l'application نتاعنا لين الديماري ونرجعو نكملو خدمة. OK، ديماريت l'application. Voilà. باهي، donc حتى لتوا شنو عملنا احنا؟ Donc شفنا les routes نتاعنا، كيفاش نزيدو les routes، كيفاش نصنعو contrôleur، كيفاش نصنعو table في ال database نتاعنا، كيفاش نصنعو موديل، كيفاش نربطو الموديل نتاعنا بال table، وكيفاش من بعد نعملو l'ajout نتاع ال données في وسط ال base de données نتاعنا. OK، donc اليوم ان شاء الله باش نحاولوا نافيشيو les catégories اللي عندنا الكل في ال database نتاعنا، باش ناخذوهم هذوما les catégories. كان نمشي لهنا، نمشي لل database نتاعي. OK، open. Voilà، donc هذا e-shop، ولهنا عندي catégorie. في ال catégorie كانت تفكر عنا كانت تفكروا عنا les données نتاعنا. اليوم باش نحاولوا نافيشيو les listes هذه نتاع les catégories نتاعنا عندنا في وسط l'application. Donc لهنا كالعادة نمشي لل brouillon نتاعي، و bien sûr ديما كيما قلنا démarche نتاعنا هذاك اللي خدمنا به حتى لتوا نكملوا به. نجيو لهنا، donc اول حاجة شنو نكتبوا؟ ال tâche نتاعنا شنيا؟ OK، ال tâche نتاعنا هي on va afficher la liste des catégories. OK، ال chemin شنو؟ ال chemin لهنا بالطبيعة ديما نختار حاجة significative. Donc ال chemin نتاعنا يبدا ب slash slash catégorie، OK، slash liste liste. Voilà، هذاك ال chemin نتاعنا. كما قلنا انا ال chemin انا اللي اخترته، mais ديما نحاول نختار حاجة significative. OK، ال traitement نتاعي شنو؟ ال traitement وين باش يصير؟ باش يصير في ال catégorie controller، نفس ال contrôleur نتاعنا اللي خدمنا عليه ال catégorie. OK، وباش نصنعوا fonction جديدة ماهيش موجودة هي، احنا باش نصنعوها، باش نسميها liste. OK، باهي، ال résultat نتاعي شنيا؟ ال résultat نتاعي هي page، bien sûr HTML فيها ال liste نتاعي. شنو باش نسميها؟ باش نسميها liste.blade.php. OK، donc هذا ال démarche نتاعنا، ركحنا هذوما les étapes الصغار هذوما، وكالعادة باش نرجعوا ونحطوا en considération les étapes هذا ونخدموهم عندنا في l'application. OK، donc اول étape نرجعوا لهنا، اول étape شناهي؟ باش نصنعوا ال chemin نتاعنا. OK، نمشي لل chemin، نجي لهنا وباش نصنع chemin اخر route. OK، 4 points، ال méthode نتاعي get. OK، pour le moment get. OK، باش نحط slash catégorie slash liste. Donc هذا ال chemin نتاعنا. به ال chemin هذا شنو باش يعمل؟ باش اكزيكيتي ال fonction اللي هي موجودة في وسط ال catégorie. Bien sûr باش ما نغلطش، ما نبقاش نكتب هكا ونغلط، ناخذ هذا contrôle C contrôle V لهنا at ال fonction احنا قلنا لهنا باش نسميوها liste. هيا bien sûr ال fonction هذه تو ما صنعناهاش، احنا باش نمشيو نصنعوها من بعد في ال contrôleur نتاعنا. Bien sûr لهنا فما point virgule في الاخر. Donc لهنا slash catégorie slash liste. OK، ال fonction موجودة في وسط ال catégorie contrôleur واسمها liste. OK، توا باش نصنع ال fonction هذه نجي لهنا ونقول له catégorie contrôleur. OK، عندي ال show هذيك اللي تافيشي ال formulaire نتاع l'ajout، هذه اللي تزيدني ال données في ال base، وهذه ال fonction اللي باش نافيشي بها ال liste اللي هي public. OK، function list. Voilà. باهي،. توا شنو باش نعمل؟ باش نعمل ال page نتاعي اللي باش نفيشي فيها ال liste نتاع les catégories نتاعي الكل. كالعادة في ال views لهنا new file، وهذه باش نسميها list.blade.php. okay، به. ولهنا ال liste هذه شنو باش ترجع لنا؟ return view اللي هو شو اسمه list. okay، ولهنا عندي point virgule. okay، ال fonction هذه هي fonction qui permet d'afficher la liste des catégories. okay، و les commentaires هذوما يعاونوني انا بعد باش نفهم كل fonction شنو تعمل اذا كان رجعت للكود مرة اخرى. به، très bien. donc نجيو لهنا tout simplement في ال page اللي عملناها، باش نجي لهنا باش نقول له HTML. okay، HTML5. okay، باش نجي في وسط ال body bien sûr لهنا باش نقول له H1، ولهنا باش نقول له liste des catégories. okay، توا باش نتستي، نرجع للويب لهنا، ناخذ ال chemin نتاعي. okay، ونمشي لل application، نجي لنا ونحط ال chemin، donc 127.0.0.1 2.8000/catégorie/liste، entrée. voilà، liste des catégories، هذيك ال H1 اللي كتبناه. okay، باهي، نرجع لهنا باش نكمل الخدمة نتاعي. باهي، donc لهنا قبل ما نخدم شنو باش نعمل؟ باش نحاول ننتجري زاد ال Bootstrap في ال page liste كيما عملنا مع ال form. donc نجي لهنا، نمشي لل page form، ناخذ من هنا، ناخذ ال lien هذا اللي هو ال link هذا تاع ال CSS. okay، ناخذ copier، لا لا، juste كان ال link. voilà، هذاك ال link نتاعي. نجي للل liste لهنا تحت ال title نحط ال link. به، هيك الاولى. و bien sûr زاد باش ناخذ ال fichier JavaScript، كوبيها كيف ما هكايا، juste JavaScript، juste ال balise script هذيك، ونجي تحت ال body لهنا contrôle V. voilà، هيك سكريبت نتاعي. voilà، okay. به، كان نرجع لهنا شنو باش نعمل؟ باش نجي لهنا وباش نعمل div. okay، ال div هذاك class container. okay، وفي وسط ال class هذاك باش نحط ال liste نتاعي. به، لهنا ثم طريقة نتاع كتيبة صغيرة ان شاء الله تعاونكم في الخدمة نتاعكم. bien sûr الطريقة هذه انه كي يبدا عندك div كيف هكا وباش تعطيها classe معين، donc tout simplement شنو تعمل؟ تجي لهنا، هاي الطريقة، في عوض ما تعمل div ومن بعد تعمل classe و égal وتكتب ال classe نتاعك، tout simplement تجي لهنا تعمل div point container point اسم ال classe نتاعك، تنزل entrée هكا. voilà، يصنع لك div وفيها classe، والاسم اللي كتبته من بعد ال point يحطه في وسط ال classe. donc لهنا div، okay، من بعد تعمل point، point معناها div، ومن بعد مش يعمل classe، اسم ال classe نتاعك اسمها container. okay، ولهنا entrée. voilà، normalement هذه موجودة في اي VS Code، هي extension mais تلقاها مسبوبة par défaut. باهي، نرجع لهنا. voilà، هكا تبدل شوية ال font تاع الكتيبة نتاعنا، معناها ال Bootstrap، ça va. باهي، bien sûr لهنا باش نزيد زاده نجي لهنا ونقول له padding 3، juste باش يعمل لي padding على ال page نتاعي. voilà، كبعد شويه. okay، نجم زاده نجي لهنا class text center، juste باش يحط لي ال texte نتاعي في ال centre. و bien sûr هذا من الحاجات اللي نعمل فيهم هما des classes Bootstrap. تنجموا تدخلوا على ال site officiel نتاع ال Bootstrap وتقراو ال documentation نتاع ال Bootstrap، تو تنجموا تعملوا الحاجات اللي نعمل فيها انا توا directement من غير معناها. ما ترجع تثبت تشوف معناها الخدمة كيفاش. donc juste ادخل ال Bootstrap، شوف كيفاش نخدموا بال Bootstrap اللي هي حاجة اخرى complètement différente على ال Laravel. هي معناها ماهوش حاجة تابعه ال Laravel هذا، لا، هذه حاجة تابعه ال Bootstrap، هي classe وال CSS هذايا الكل. به، OK، نرجع شوية لل contrôleur نتاعنا. لهنا احنا شنو باش نعمل؟ احنا réellement عملنا return view ال liste، donc رجعنا ال page اللي اسمها liste. به، لهنا في ال fonction تاعي، في ال fonction liste هذه، قبل ما نرجع les vues، قبل ما نرجع به انا les vues هذيك، لازمني نمشي لل base de données، ناخذ ال données نتاعي الكل اللي هما les catégories نتاعي الكل، ونمشي نبعثهم مع ال page هذه، نبعثهم لل page liste هذه باش نجم نفيشيهم في وسط ال page liste. OK، bien sûr يا جماعه، احنا حتى لتوا نحاولوا نفهموا كيفاش يخدم ال Laravel وكيفاش comment ça marche les choses في وسط ال Laravel، و juste ناخذوا في نقولوا احنا قاعدين نسخنوا، ماناش réellement نخدموا على ال e-commerce. احنا en fait مازلنا نتعرفوا على ال framework هذا ونشوفوا كيفاش يخدم exactement، باش بعد نبنيو على الحاجات هذه ونجموا نقدموا في ال projet نتاعنا prochainement. ف تقريبا les 10 ولا les 12 premières vidéos باش يكونوا كيما l'introduction على Laravel، كيفاش يخدم et cetera et cetera. donc حاجات كيما هكا، des trucs juste باش نقولوا احنا باش نشوفوا بيهم ال framework كيفاش يخدم. OK، من بعد الفيديوهات هذوكم بعد نجموا نتعداو ونبداو في ال projet نتاعنا. pour le moment بالنسبة لل partie الاولى هذه اللي هي l'introduction، الا نقولوا احنا الدخلة اللي باش تعاوننا باش نفهموا ال Laravel، تنجم تتفرج عليها وتعاودها برشا مرات باش تنجم تفهم وتكبتي الحاجات، تولي تفهم ايش معناها route، ايش معناها موديل، ايش معناها migration، ايش معناها contrôleur، ايش معناها view. donc بشوية بشوية تكون الفكرة نتاعك وتنجم تبني على الحاجات هذيك باش تنجم تخدم. sinon كان باش نبداو directement الخدمة نتاعنا، donc باش تجيكم صعيبة شوية الحكايه، mais بالطريقة هذه كنحاولوا نبسطوا المفاهيم الصغيرة باش من بعد نجموا نفهموا ونسهلوا على رواحنا الفهم تاع الحاجات اللي جاية الكل. Donc لهنا قبل كل شيء شنو باش نعمل؟ انا قلت باش نحاول ناخذ ال données. منين باش ناخذهم ال données؟ باش ناخذهم من ال base. قبل ما نمشي لل return، قبل ما نرجع ال page نتاعي، باش ناخذ ال données. OK، باش ناخذ ال données لهنا، donc سهلة برشا، نجي لهنا باش نقولوا dollar catégorie، OK، égal. شنو هو égal dollar catégorie؟ Égal انا شنو باش ناخذ؟ باش ناخذ ال liste des catégories. Donc انا باش نحكي مع ال base de données، باش ناخذ منه حاجة ولا باش نعطيه ولا باش نفسخ منه ولا اي حاجه، donc نخدم بالموديل نتاعي. الموديل لهنا كان تتفكروا، الموديل اللي مربوط بال table catégorie هو الموديل اللي اسمه catégorie. OK، باهي، انا شنو باش ناخذ؟ باش ناخذ ال données الكل. Donc لهنا باش نمشي لل table catégorie وباش ناخذ منه ال données هذوما اللي في وسطه الكل. Donc باش نعمل الشيء هذا، اسم الموديل نتاعي 4 points هكايا، نعمل all. كي نعمل all شنو يصير؟ Automatiquement يمشي لل table نتاعنا ويجيب لنا les données الكل. به، donc les données نتاعنا ولاو وين موجودين؟ ولاو موجودين لهنا في variable اسمه dollar catégorie. به، كان نجي لهنا ونحاول نفيشيه هكا dollar catégorie، كانت تفكروا المرة اللي فاتت خدمنا بال dd، قلنا هذه die and dump اللي هي مسؤولة باش تفيشي لي les variables فك ال case والا ال carreau noir نتاعنا. لهنا باش نحاول قبل ما نمشي للل liste دي، قبل ما نرجع للل liste نتاعي، باش نحاول نشوفهم est-ce que جابهم ال données هذوما من ال base ولا est-ce que جاب لي ال liste نتاع les catégories نتاعي من ال base والا لا. OK، كان نرجع لهنا juste نرفريشي هكايا. باهي، donc جاتني ال carreau اللي بال noir اللي حكينا عليه، اللي هو يصير وقت نعمل dd اللي هي die and dump، و normalement هذا هو ال dollar catégorie. Donc لهنا عندي item، OK، وقال لي راهو ال items هذا هو شنو؟ هو تابلو فيه sept cases. Donc نرجع لهنا، نرجع لل descri معناها لل table catégorie، نحسب انا لهنا عندي sept catégories. OK، donc لهنا ال sept cases اللي يقصدها من لهنا هما les sept catégories. كان نكليك لهنا على ال play هذيك، نكليك لهنا هكا، ال catégorie الاولى، ال catégorie الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة والسادسة والسابعة. OK، كان نكليكي على الاولى، هاي donc table، ال table اللي connecté به هي catégorie. ال données وين باش نلقاوهم؟ نلقاوهم هما. Attribut والا original. كان نكليكي لهنا، هما les données نتاعي: ID هو 1، okay، ال name هو sport، ال description sport، وال created at وال updated at، okay. هذيك ال catégorie الاولى. هذه هي ال catégorie الاخرانية اللي هي مثلا فيها شنو؟ فيها ال ID 7 وال catégorie 2. donc لهنا ال dollar catégorie نتاعنا شنو فيه؟ هذا اللي جبناه، فيه les catégories نتاعنا اللي في ال base الكل sous forme de tableau. لهنا خاطر كان نرجعوا لهنا، شنو قال لي؟ قال لي راهو ال items هذايا هو array، معناها tableau، okay. باهي، بعد ما انا خذيتهم les données نتاعي في l'étape الاولى اللي هاني لهنا، شنو عملت؟ donc récupérer، okay، les données، ولا مش les données، les catégories de la base de données. donc انا توا في ال ligne هذه شنو عملت؟ جبت les données نتاعي ولا les catégories نتاعي الكل من ال base. توا شنو باش نعملهم؟ نحي ال DD هذه، ما عادش حاجتي بها، انا juste عملتها باش تشوفوا liste des catégories نتاعنا شنو فيها، okay. من بعد ما انا جبت récupérيت les données هذوك، باش نعمل؟ باش نبعثهم لل page liste هذه، باش نبعثهم لل page نتاعي، لل page HTML، باش نجم نافيشيهم. donc باش نبعثهم، tout simplement نجي نعمل هكايا، okay، with، okay، معناها لهنا امشي return view، امشي لل page liste، هز معاك with، okay. with شنو باش نعطيه انا لهنا؟ double quote، okay، catégorie. باهي، هز معاك شنو؟ هز معاك variable اسمه catégorie، okay. شنو فيه ال variable هذاك؟ نعمل virgule هنا، ال catégorie هذا فيه les données هذوما اللي هما dollar catégorie، okay. donc لهنا هذا variable، كي تمشي لل page liste امشي وهز معاك شنو؟ تهز معاك with، لهنا هز معاك catégorie. catégorie هذا شنو هو؟ variable، ال données اللي في وسطه، الحاجات اللي في وسط ال catégorie هذوكم هما dollar catégorie، اللي هذه ال dollar catégorie هي هذه، okay. باهي، هذه المرحلة الاولى، اني لهنا شنو عملت؟ جبت ال données من ال base وبعثتهم لل page HTML نتاعي. توا كي انا موجود لهنا في وسط ال page HTML، لازمني نحاول شنو نعمل؟ نحاول نفيشيهم هذوما ال données، اللي هما شنو؟ اللي هما هذوما ال dollar catégorie نتاعي، اللي هو ال table هذاك اللي فيه ال liste des catégories نتاعي. donc تبعثت وجاني من ال contrôleur نتاعي، donc accessible لهنا في وسط ال page liste، donc نجم نافيشي. باهي، هو شنو هو؟ تابلو هذاك ال dollar catégorie. كان نرجع لهنا، هو تابلو، هذا dollar catégorie هو تابلو فيه les catégories نتاعي الكل. donc لهنا مادام تابلو ومادامني انا في وسط ال page HTML نتاعي وهو tableau، donc لازمني نعمل parcours نتاع التابلو نتاعي باش نجم ناخذ ال données. باش نعمل ال parcours هذا شنو نعمل؟ ثم حاجة اسمها at، okay، for each، بالنسبة للي يفهم شوية ال programmation، اللي هي ال boucle pour، okay. donc هذاك ال at for each، okay، وفما لهنا end for each. donc ال boucle يبدا من هنا، okay، ويوفى لهنا. باهي، باش نبداو بال at for each، لهنا شنو فيها ال for each نتاعنا؟ فيها ال liste des catégories. donc لهنا dollar catégorie اللي هو شنو هذا؟ dollar catégorie هو هذا، اهو هو الاسم هذا، ال variable نتاعنا هذا. ردوا بالكم، مش هذا، هذا اهو. كان نبدل لهنا ونردها مثلا data، donc يولي لهنا data، okay. donc لهنا الاسم اللي نحطوه في ال for each ماهوش الاسم الثاني هذا نتاع ال with، لا، الاسم الاول. donc الاسم الثاني juste نستعملوه في وسط ال contrôle، في وسط ال fonction نتاعنا، في وسط ال contrôleur. لهنا نستعملوا الاسم اللي حطيناه ما بين double quotes. كي باش نبداو باش نعملوا l'affichage نستعملوا الاسم هذا. باهي، يعني généralement باش ما تصيرليش معناها مشاكل، donc نخلي نفس الاسم في les deux cas. donc نحط لهنا catégorie ونحط زاد لهنا dollar catégorie، okay، باش ما تصيرليش مشاكل. باهي، نرجع لهنا، donc لهنا catégorie، okay. باهي، for each معناها على كل catégorie موجوده، as شنو؟ As شنو؟ As dollar catégorie. donc هذا شنو باش يصير لهنا؟ باش نقولوا انا على كل catégorie موجودة خذ معناها على كل catégorie موجودة في ال table خذ ال catégorie واعمل عليها traitement معين، اللي هو باش نشوفوه توا. donc لهنا كيفاش؟ معناها ال for each المرة الاولى باش ياخذ. ال ligne هذه ويسميها dollar catégorie، من بعد باش ياخذ ال ligne هذه ويسميها dollar catégorie، باش ياخذ ال ligne هذه ومن بعد يسميها dollar catégorie، et cetera. donc على كل ligne موجودة في ال table نتاعك as سميها dollar catégorie. به، اذا كان انا لهنا نحب نفيشي مثلا في ال ligne نفيشي الاسم، donc باش ناخذ ال ligne الاولى ونفيشي منها الاسم. donc نجي لهنا، شنو باش نقول له؟ نعمل double accolade هكايا ونقول له dollar catégorie، ok، de name، ok. donc dollar catégorie اللي هو هذه، مش هذه. donc هذه استعملناها مرة برك في ال boucle نتاعنا، ومن بعد بما ان ولات عندنا as dollar catégorie، معناها catégorie واحدة بركه، donc نخدم بهذه. donc catégorie شنو باش ناخذ منها؟ باش ناخذ منها ال name. به، شنو باش يصير لهنا؟ كان نجي لهنا نعاود نرفريشي ونشوف شنو باش يصير. شنو افيشالي؟ افيشالي sport، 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 sport مرة أخرى، catégorie 1 و catégorie 2. donc شنو عمل هنا؟ افيشالي ال liste نتاع الاسامي اللي هي sport، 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 sport. ok، باش نزيدو نفهم، نجي لهنا ونعمل BR اللي هي retour à la ligne، مش، لا، مش BR، سامحني، باش نعمل HR ligne horizontale، باش نعمل كل catégorie تحتها ligne. ok، donc باش نجي لهنا نرفريشي، voilà، هذه ال catégorie الاولى، هذه ال catégorie الثانيه، وهذه ال catégorie الثالثه، هذه الرابعه، هذه الخامسه، السادسة والسابعه، voilà، وهذوما الاسامي نتاع les catégories. به، باش تقول لي انا نحب الاسم ونحب زاد ال description، سهلة برشا. تجي لهنا كالعادة على كل champ تحب تافيشي، تعمل double accolade، dollar catégorie، ok، اللي هو ال variable هذا، de شنو هو؟ de description اللي هي ال champ الثاني. ال name وال description هما نفس الاسامي نتاع les champs تاعنا، هذا ال name وهذا ال description. ok، voilà، كان نجي لهنا نرفريشي، voilà، هكا description sport، description sport، description sport، description sport زاده، ولا description catégorie 1، ولا هنا description catégorie 1. donc لهنا شنو قاعد يصير؟ قاعد يبوكلي لي بالكعبة بالكعبه، وكل مرة يفيشي لي الاسم نتاعها وال description نتاعها. باهي، est-ce que نجم انا هذوما نحطهم في code HTML؟ نجم bien sûr. donc نجم نجي لهنا نحط لهنا H1، ok، ونجي لهنا نقول له slash H1، وال description هذه نحطها في P، ok، P لهنا slash P. voilà، كان نرجع نرفريشي لهنا، voilà، sport وهذه ال P، هذه sport، هذه ال P، كيف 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 كيف، et cetera. باهي، كان نجي لهنا par exemple باش نحي انا نحي les trois lignes هذا. باهي، نحي les quatre lignes، نخلي لهنا باش نعمل delete selected rows، فسخهم، ولاو عندي trois catégories بركا. كان نرجع لهنا نريفريشي، voilà، sport، catégorie 1، catégorie 2، voilà. وهكايا نجم نفيشي ال liste تاع les catégories نتاعي. ok، donc نرجع شوية لهنا juste نعاود شنو عملنا. خذينا ال liste des catégories نتاعنا الكل في وسط ال page liste، في وسط ال fonction هذيك liste، خذينا ال catégories نتاعنا الكل. كيفاش؟ عملنا variable جديد سميناه dollar catégorie، وباش ناخذ ال données من ال base، من ال table catégorie بالذات، مش من table اخرى، نخدموا بالموديل نتاعنا ونعملوا 4 point all. all مش معناها باش يجيب لي liste الكل اللي عندي في ال base. ok، ومن بعد نعمل return view باش نرجع انا ال view نتاعي اللي هو liste. ok، وباش نبعث معاه ال view هذاك، باش نبعث معاه ال liste نتاع les catégories اللي خذيتهم من ال database نتاعي. ولهنا donc هذا تابلو، خاطر هذا bien sûr فيه اكثر من catégorie، نجم يكون فيه catégorie واحده، كيما نجم يكونوا فيه برشا. donc لهنا ال type نتاعو هذا tableau. donc باش نفيشي التابلو هذاك نعمل ال foreach نتاعي، اول مرة نحط اسم التابلو نتاعي as. لهنا as معناها على كل ligne في التابلو سميها dollar catégorie، ولهنا باش ناخذ منها ال données نتاعها. donc catégorie، اسم ال champ تاعي، name والا description والا created at والا حتى زاد ال ID نجم ناخذ. donc اي champ نحب عليه نجم ناخذ، و bien sûr لازمني نسكر ال boucle نتاعي بال at end foreach.